شهدت مدينة مراكش واقعة صادمة أثارت موجة استنكار واسعة بعدما أقدمت شابة على انتهاك خصوصية عدد من النساء داخل حمام شعبي في سلوك يتنافى مع القيم الأخلاقية والقانونية. فقد تمكنت مصالح الأمن من توقيف المعنية بالأمر إثر ضبطها متلبسة بتصوير نساء أثناء الاستحمام باستعمال كاميرا، وهو ما يشكل خرقاً خطيراً للحياة الخاصة. وتفيد المعطيات الأولية أن المشتبه فيها قامت بتوثيق مشاهد لنساء في وضعية حساسة دون علمهن أو موافقتهن، الأمر الذي أثار حالة من الصدمة والغضب، خصوصاً أن الحمام الشعبي يعد فضاء يفترض فيه الأمان والخصوصية، وقد تدخلت العناصر الأمنية بسرعة بعد إشعارها بالواقعة، حيث تم توقيف المشتبه فيها بعين المكان مع حجز الوسائل المستعملة في عملية التصوير. وقد تم وضع المعنية بالأمر رهن البحث القضائي تحت إشراف النيابة العامة المختصة، وذلك من أجل تعميق التحقيق والكشف عن كافة ملابسات القضية، بما في ذلك الدوافع الحقيقية وراء هذا الفعل، وما إذا كانت هناك أطراف أخرى متورطة أو امتدادات محتملة لهذا السلوك. وتعيد هذه الحادثة إلى الواجهة النقاش حول حماية الحياة الخاصة وضرورة تشديد الرقابة داخل الفضاءات العمومية الحساسة، كما تبرز أهمية التوعية بمخاطر الاستعمال السيء للتكنولوجيا وضرورة احترام خصوصية الأفراد وصون كرامتهم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.